السلام عليكم خاوتي، كي راكم؟ Ça va بخير؟ الناس ملاح؟ نتمنى اموركم تكون بخير وعلى خير. جيت نحكي برك على حاجه، الناس اللي تقول المروك ما يحبوناش والمراركه يكرهونا والمراركه ما يحبوناش. جيت دير راسك في مكان المروكي خاو، نديرو راسنا في مكان المراركه خاوتي، نديرو راسنا في مكانهم خاوتي. احنا النظام تاعنا سياسة اعلاما 50 سنة وحنا نحاربوا فيهم يا جدك، 50 سنة وحنا ندعموا ميليشيات بوليزاريو في اراضيهم يا خو، ندعموهم بالسلاح، ندعموهم بالفلوس باش نقسموا بلادهم. وتجي في الاخر انت تقول لي بلي المروكي ما يحبك. كيفاه يحبك؟ كيفاه؟ قول لي كيفاه يحبك، كيفاه يحبك وانت حاب تقسم له بلاده يا خو؟ معليش معليش، احنا كاش واحد يحكي على يقول اللهم ان هذا منكر يدوه للحراش. كاش ما واحد يقول احنا اش قودنا في الصحراء يا خو، اش دخلنا يا احنا يا عمي تبون؟ شفنا حلول كيفاه ما يبقاوش نديروا طوابير، كيفاه ما تبقاش عندنا ازمة غاز، ما بقاوش حنا مقابلين المروك المروك المروك. ديني للحراش عمي تبون، راني نقول الحق، ديني للحراش ثاني، هذه هي l'essentiel. ما نبقاوش نقولوا احنا المروك ما يحبوناش ونشوفوا احنا الامور بعين العقل، احنا اللي نضروهم، pour ça ما يحبوناش، احنا نضروهم يا اخو. لا نبقاو نقولوا لهم مطبعين، يهود، صهاينه. كيف تبغي واحد يحبك وانت تقول عليه صهيون ومطبع؟ الفلسطيني الفلسطيني جدك تقول له تحب المروك يقول لك نحب المراركه ونحب المروك. وحنا الجزائر ايش قودنا احنا كاع؟ لا احنا ندعموا، وفرنسا ثاني مطبعة مع الكيان. روسيا دارت خير في سوريا، روسيا ثاني دارت مصائب في العالم. نبقاو نكذبوا على رواحنا. احنا اكثر نظام كان يدعم فيه بشار الاسد، واللي داروه بشار الاسد في السوريين ما دارهش الاسرائيلي في فلسطين يا خاوتي. معليش، خلونا نكونوا شوية واقعيين، خلونا نقولوا la vérité، ما نبقاوش نكذبوا على رواحنا. احنا اللي ضريناهم في حياتهم. احنا اي حاجة كاش حاجة توقع في الجزائر، المروك المروك. الطوابير عندنا عمي تبون، المروك. عندنا مشاكل غاز يا عمي تبون، المروك. ازمة يا عمي تبون في البلاد، المروك. كيف تبغي هذا المروك يحبك يا اخو؟ معليش، خلونا نكون واقعيين وصريحين شوية. احنا اللي ضريناهم. المروك ديما يكون عندها ردة فعل، jamais جا الفعل من عندها، ديما يجي من عندها ردة فعل. دين الرب يا كفرتونا معاكم في هاد البلاد يا اخو، كفرتونا معاكم في هاد البلاد. هذه هي، هذه هي. تجي تقول لي انا المروكي ما يحبناش، من حقه ما يحبكش يا اخو، من حقه. الضرر اللي ضرينا احنا المروك ما ضرته حتى دولة ثانية يا واحد. والحين انت بغيت تقسم له بلاده، ودابا فكها مع القبائل يا القبائل راحت خلاص يا جدك. القبائل بغات استقلال تاعها، انت تدعم استقلال الشعب الصحراوي في حرية تقرير المصير، اي جاتك القبائل.